اكتر 3 حاجات بكره اعملهم. 1، ان اعمل دايت واروح الجيم عشان احافظ على رشاقتي، وانا بصراحه بموت في الاكل. 2 حاجه، ان اسلف حد فلوس وما يرجعهاش، بالذات لو حد قال لي انا مزنوق في فلوس عشان اشتري موبايل، عجله، ايباد، كلب. 3 حاجه بقى هي انيل حاجه، وهي ان اضطر ارد على التعليقات قله الذوق. انت خسيت كده ليه؟ اتخنت كده ليه؟ انت كبرت كده ليه؟ كشيت كده ليه؟ بقلصت كده ليه؟ ايه ده انت طويل قوي؟ الجو عندك عامل ايه فوق؟ الجو عندي بيمطر. او لو مثلا واحد بالصدفه شاف صورتي من 5 سنين وراح قايل لي عماد ايه ده شعرك كان حلو قوي، هو راح فين؟ ببقى عايز اقول له لا بس هو راح مشوار وراجع، ممكن تستناه. او لا والله والله انا سبته في البيت اصل عنده مدرسه الصبح. واخيرا مش هننسى اخر سؤال على وجه الكره الارضيه، مش هنفرح بيك بقى؟ ببقى نفسي اذا كنت انا نفسي مش عايز افرح بيا. عماد مش هنفرح بيك بقى. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟